السلام عليكم طلبة المرحلة الثانية، قسم الكهرباء. اليوم عندنا محاضرة في مادة التدريب العملي على موضوع المكنسة الكهربائية الفاكيوم كلينر. الفاكيوم كلينر هي المكانس الكهربائية اللي يستخدموها في المنازل، تتكون بالأساس من محرك نوع التوالي عام. محرك عام أخذنا يونيفرسال نوع التوالي بقطبين، حيث يتميز بسرعته العالية جدا، مثبتة على محور مروحة، مثبتة على محور المحرك مثبتة مروحة، تعمل على سحب الهواء من جهة، مثبت فيها خرطوم. يلتقط الأتربة والأشياء الصغيرة المناسب سحبها ودفعها إلى خزان. هذه هي ودفعها إلى خزان داخلي يحتوي على كيس من القماش أو الورق الخاص، تتجمع فيه المواد المطلوب سحبها. هذه هي المروحة المثبتة مع الماطور، هذا الماطور وهذه هي المروحة. ماطور يونيفرسال عام، ماطور عام نوع التوالي، سرعته عالية قطبين، يسحب تقريبا سرعته 3000. يسحب باستخدام هذه المروحة الهواء من هذه الجهة، فراح يسحب معها الأتربة وقطع الغبار، راح تروح إلى طبعا إلى كيس، أكو مصفات طبعا يخلوا له مصفات فلتر، وبعدين تروح تتجمع إلى هذا الكيس اللي هو يكون كيس من القماش، يتجمع بالأتربة والأوساخ. ممكن إزالة هذا الكيس وتنظيفه وبعدين إرجاعه إلى المكنسة. هذه فتحة الالتقاط مالتها أو فرشاة الالتقاط، وهكذا. هذا هو عمله وهذا هو تركيبه الداخلي. كما تعلمنا سابقا، من مميزات محرك التوالي أنه لا يسمح بعمله بدون حمل، حيث تزداد سرعته إلى درجة عطبه وتلفه. هذا جهاز لسحب المواد الغير مرغوب فيها من الإذن، يعمل بالبطارية كالمكنسة الكهربائية، نفس العمل مع المكنسة الكهربائية. هذا يسحب الشمع أو المواد الغير مرغوب فيها من الإذن. الشروط الواجب اتباعها عند تشغيل المكنسة الكهربائية: أولا التأكد من وضع الكيس الخاص بتجمع الأتربة قبل التشغيل، باعتبار ذلك حمل ميكانيكي، لأنه هذا الكيس لما يكون موجود راح يكون أكو ضغط على المحرك باعتبار أكو حمل ميكانيكي. ثانيا تنظيف أو تبديل الكيس الخاص بتجميع الأتربة بعد الانتهاء من أعمال الكنس، لأن امتلاءه يعتبر زيادة في تحميل المحرك مما يرفع درجة حرارته وعطبه. ثالثا عند العمل بالمكنسة الكهربائية المنزلية يفضل أن يتم كنس كل غرفة على حدة، وتترك المكنسة ليبرد المحرك قبل البدء بكنس الغرفة الثانية، وهكذا ينطيها فترة استراحة، لأن عملها باستمرار لمدة طويلة يتعب المحرك ويسخن ويستهلك محور الدوران ومسانده البول بيرنج أو البوش، فضلا عن الفحمات. التمرين العملي: المطلوب فتح مكنسة كهربائية منزلية، التعرف على الأجزاء الداخلية لها، تنظيفها من الأتربة الأوساخ، ثم إعادة تركيبها، التأكد من نظافة كيس تجمع الأتربة أو تبديله إذا كان من النوع الورقي الواجب تبديله، ثم إيصالها بالمصدر والتأكد من صلاحية أداء عملها بالتقاط الأتربة. رابعا عندنا الثلاجة الكهربائية. جميعنا ملاحظين الثلاجة الكهربائية موجودة في كل بيت. آلية عمل الثلاجة الكهربائية عبارة عن خزان معزول ضد تسرب الحرارة إلى داخله على شكل دولاب، يتم تبريده بواسطة ماكينة تبريد. إذن هي خزان معزول، نشوف الغلاف مالته معزول، ما يخلي الحرارة تتسرب من الخارج إلى الداخل، تكون على شكل دولاب يتم تبريده بواسطة ماكينة تبريد. تتكون الثلاجة من الأجزاء الرئيسية الآتية: أولا ضاغط من النوع المحكم يسموه كومبريسر، ضاغط من النوع المحكم أو كومبريسر. ثانيا مكثف يبرد بالهواء، مكثف يبرد بالهواء. ثالثا مجمد أو فريزر. رابعا أنبوبة شعرية. خامسا مجموعة أنابيب تصل بين هذه الأجزاء يجري بداخلها مركب التبريد. وسادسا جهاز تنظيم الحرارة اللي هو الثرموستات. دائرة التبريد:
الشكل الآتي يبين الدائرة المغلقة لمركب التبريد الفريون وأسلوب سحب الحرارة من داخل الثلاجة والحصول على التبريد أو التجميد المطلوب لحفظ المواد الغذائية. دائرة التبريد المغلقة للثلاجة الكهربائية التي تعمل بغاز الفريون والكمبريسور. الغاز الفريون والكمبريسور. عندنا هذا هو الشكل يكون عبارة عن الشكل كالتالي. عندنا التركيب الأساسي هو الضغط أو الكمبريسور. هذا هو الضغط أو الكمبريسور. الضغط أو الكمبريسور يكون عبارة عن محرك اللي تعمله مثل البستم مال السيارة، يعمل على الضغط، يعني يولد ضغط مال يعني يولد لنا ضغط للثلاجة. بعدين راح يكون عندنا أنابيب منها، هاي جهة الضغط أو الدفع، جهة الضغط أو الدفع، جهة الضغط أو الدفع. وبعدين عندنا يرجع منا هذا جهة الضغط أو الدفع، هذه راح تروح بالأنابيب إلى هذا يسموه زعانف للتبريد. هذه هي زعانف التبريد. وهذا هو مكثف أو مسيل. هذا مكثف أو مسيل. راح يكون عندنا بهذا الاتجاه. يطلع عندنا الضغط مال الغاز، راح يروح بعدين على الأنبوبة الشعرية. هذا هو الأنبوبة الشعرية. طبعا أعطينا هنا الألوان، هذا الفريون بشكل غاز وهذا الفريون بشكل سائل. إذا كان هذا اللون معناها الفريون بشكل غاز، وإذا كان هذا اللون معناها الفريون بشكل سائل. إذن إلى هذه النقطة يروح الغاز الفريون بشكل غاز، بعدين من خلال المكثف هذا راح يحوله إلى سائل، لأن نحن نعرف أن المكثف يعمل على تحويل البخار أو الغاز إلى سائل، فراح يتكثف ويتحول إلى سائل في هذه الأنبوبة الشعرية. راح يدخل عندنا، هذا هو سائل التبريد. راح يكون عندنا هنا في المبخر، يسموه هذا المبخر. راح يكون عندنا مركب التبريد أو الفريون، مركب التبريد أو الفريون. راح ينزل من هنا هذا سائل التبريد ويطلع يرجع من هنا الغاز مرة أخرى إلى جهة الشفط أو السحب للكمبريسور. جهة الشفط أو السحب للكمبريسور، يعني راح تدفع بهذا الاتجاه ويرجع بهذا الاتجاه. هذه هي غرفة التبريد أو الفريزر. هذه غرفة التبريد أو الفريزر. هذا الفريزر، هذه هي الفريزر، وهذه خاصة بالثلاجة. هاي مادة عازلة للحرارة حافظة للبرودة. هذا العازل. طبعا الفريزر يكون عبارة عن، طبعا هذا راح يطلع الغاز، هذا الغاز من الكمبريسور راح يروح يعمل على تبريد الثلاجة في هذه الشبكة، وبعدين يتحول إلى مكثف. عن طريق المكثف يتحول إلى سائل تبريد يروح إلى المبخر. المبخر راح يكون بمركب التبريد أو الفريون. هذا يكون بالفريزر، يقوم بالتبريد بشكل أكبر، وبعدين راح يرجع عندنا عن طريق الأنبوب أو جهة الشفط أو السحب إلى الكمبريسور، يرجع الغاز مرة ثانية. وهكذا هي آلية العمل. هاي الدائرة كلها لازم تكون محكومة، لا يوجد فيها أي تسريب للغاز. من يكون أكو تسريب للغاز بمرور الزمن راح يروح الغاز، وبالتالي راح يقل التبريد مال ثلاجة. يحتوي الضغط في داخله على زيت خاص عازل يعمل على تبريد الملفات أثناء الاشتغال. إذا هذا الزيت وظيفته تبريد ملفات هذا المحرك أثناء الاشتغال. دائرة التبريد يجب أن تكون مغلقة كليا ولا يسمح لها بالتسريب نهائيا. قبل ملئها بمركب التبريد الخاص يجب إفراغها نهائيا من الهواء أو عمل فاكيوم. لازم قبل ما نخلي مركب التبريد لازم نفرغها نهائي من الهواء، يسموه فاكيوم. نعمله بواسطة كومبريسور آخر خاص بالسحب. نجيب كومبريسور ثاني نربطه عليها يسحب عندنا الهواء. تملأ دائرة التبريد بواسطة مركب التبريد الخاص أو الفريون الذي يغلي عند درجة حرارة 30 مئوية تحت الصفر، يعني ناقص 30 درجة مئوية.
تعمل الأجزاء الموجودة بدائرة التبريد بالشكل الآتي: يسحب الضاغط غاز مركب التبريد عن طريق أنبوبة السحب من الفريزر. يسحب الضاغط غاز مركب التبريد عن طريق أنبوبة السحب من الفريزر، ثم يضغطه ويدفعه خلال أنبوبة الطرد إلى المكثف، وهناك داخل أنابيبه يتم تكثيف هذا البخار المضغوط الساخن. داخل أنابيبه يتم تكثيف هذا البخار المضغوط الساخن اللي كنت سحبناه من الفريزر، فيتحول إلى سائل، يدفع بواسطة الضاغط، خلال الأنبوبة الشعرية ليدخل الفريزر، حيث يتم تبخره ويسحب الحرارة الموجودة داخل الفريزر، وتكرر العملية إلى أن تنخفض درجة حرارة الفريزر إلى حد الانجماد. عندها يعمل الثرموستات على قطع الدائرة الكهربائية عن الضاغط ليتوقف فترة إلى أن يعاد الكرة لتستقر درجة الحرارة المنخفضة داخل الثلاجة بصورة عامة. الدائرة الكهربائية أو الكمبريسر عبارة عن محرك طور واحد ذو نوعين من الملفات، بدء وحركة. تخرج منه 3 أطراف للتوصيل بتيار التغذية عن طريق ريلي يركب بجسم الكمبريسر، يعمل على توصيل وفصل ملفات البدء عن المصدر. إذن تذكرون في فصول سابقة قلنا في المحركات المبردة نستخدم مفتاح الطرد المركزي، أما في محركات الثلاجة فنستخدم ريلي يعمل على فصل ملفات البدء عند اشتغال المحرك. يوصل الكمبريسر والدائرة الكهربائية بالمصدر عن طريق قاطع حماية لحماية الضغط من خطر زيادة التيار، الضغط من خطر زيادة التيار. إذن لازم يكون عندنا قاطع حماية. يركب بالثلاجة جهاز تنظيم درجة الحرارة ثرموستات يعمل على إيقاف وتشغيل الكمبريسر، يحتوي على أنبوبة شعرية تنتهي بانتفاخ، يثبت ملامسا لجدار الفريزر ليتحسس درجة حرارة البرودة ويعطي إعازة بالتشغيل أو الإيقاف. الثرموستات هو حساس مع الحرارة والبرودة، يثبتوه عبارة عن أنبوب شعري بانتفاخ، يثبتوه ملامس للفريزر. في حال وصلت البرودة للبرودة اللي نريدها يوقف الكمبريسر حتى لا يظل يشتغل يعمل لنا مشاكل. تخطيط التوضيح المبسط الآتي يبين مسير التيار إلى الضاغط. مصدر التيار الكهربائي يروح على الثرموستات يروح إلى الريلي يروح إلى الضاغط. طبعا هذه هي الدائرة: المصدر والثرموستات والريلي والضاغط. الدائرة الكهربائية للثلاجة، هذه هي الدائرة الكهربائية للثلاجة بصورة مفصلة من البداية إلى النهاية، إلى ما نصل الكمبريسر وملفات الحركة وملفات البدء والريلي والثرموستات وحتى وجود المصباح وغيرها. هذه هي الدائرة كاملة. الأجهزة المستعملة: الE1 ثرموستات، M1 المحرك، هاي هنا لاحظ هذه E1 M1. الB1 زر يعمل بغلق وفتح الباب، الB1 زر يعمل بفتح وغلق الباب. H1 إنارة داخلية، هاي H1 إنارة داخلية. طبعا هاي الB1 هذا المفتاح اللي يكون بالباب، إذا غلقناه يطفى وإذا فتحناه يشتغل. M1 المحرك وE1 الثرموستات، وهكذا. هذه هي الدائرة. نرى أن التيار الكهربائي يمر من المصدر إلى الثرموستات، وعندما يكون نقاط توصيل الثرموستات كونتاكت يعني مقفل نتيجة لارتفاع درجة الحرارة داخل كابينة الثلاجة، فإن التيار يصل إلى الريلي الذي يعمل على توصيل التيار الكهربائي إلى كل من ملفات البدء والدوران الخاصة بمحرك الضغط. وعندما نصل سرعة دوران المحرك إلى السرعة الاعتيادية، فإن الريلي يقطع التيار عن ملفات البدء ويستمر الضغط في الدوران حتى تنخفض درجة الحرارة داخل الثلاجة إلى الدرجة المطلوبة، وبعد ذلك يقوم الثرموستات بفتح الدائرة الكهربائية فيقف الضغط. هذا كل اللي يهمنا بالثلاجة، الدائرة الكهربائية معنا. أهم الأعطال المحتملة بالثلاجة الكهربائية وأسبابها وطرق علاجها: أولا، إذا كان وحدة التبريد لا تعمل أو الكمبريسر لا يمكنه البدء بالدوران، السبب لا يصل تيار إلى المحرك أو الكمبريسر. يتتبع دائرة التيار الكهربائي بدءا من المصهرات الخارجية وحتى نقاط توصيل المحرك، أو يفحص صلاحية عمل الثرموستات.
ثانيا قاطع الحماية يفصل عند بدء دوران المحرك أو تدور وتقف وحدة التبريد فترات قصيرة بسبب فصل القاطع. عندنا عدة أسباب. أولا ضغط المصدر منخفض أو مرتفع يسمح بزيادة ونقصان الضغط الكهربائي الواصل زائد ناقص 10% من الضغط المثبت على لوحة التسمية. في حال إيقاف الثلاجة عن العمل تنتظر حوالي 6 دقائق لإعادة التشغيل. ثانيا الثلاجة موضوعة في مكان حار ولا توجد تهوية كافية. توفير حركة هواء كافية حول مكثف وحدة التبريد تترك مسافة لا تقل عن 20 سنتيم بين الثلاجة والجدار. ثالثا يصل تيار بصورة مستمرة لملفات البدء لا تنفصل. ريلي تالف يستبدل. رابعا لا يصل تيار لملفات بدء المحرك. الإسلاك الموصلة بالريلي أو بأطراف المحرك رديئة التوصيل. أشر المعالجة يعالج الخطأ ويستبدل الريلي. فتح في دائرة ملفات بدء المحرك بهاي الحالة يستبدل الضاغط. إذا كان درجة الحرارة العطل عندنا درجة الحرارة داخل الثلاجة مرتفعة رغم عمل وحدة التبريد بصورة مستمرة. السبب درجة حرارة مكان الثلاجة مرتفع أو كثرة فتح الباب أو وجود مواد ومأكولات أكثر من اللازم داخل الثلاجة يعالج السبب حسب نوعه. ثانيا إذا كان إطار المطاط حول باب الثلاجة تالف أيضا يستبدل، يعني لا يغلق الباب بإحكام. وجود تسريب بدائرة التبريد تفحص دائرة التبريد من التسرب ويعالج بمركب تبريد جديد. يعالج وتشحن بمركب تبريد جديد. رابعا مصباح الإنارة داخل الكابينة لا ينطفئ عند غلق الباب. مفتاح إنارة كابينة الثلاجة عاطل يستبدل. سادسا درجة الحرارة داخل الثلاجة منخفضة جدا يعني التبريد عالي. الترموستات عاطل أو الانتفاخ الموجود في نهاية المتحسس ليس في مكانه الملامس للفريزر. يوضع الانتفاخ في مكانه أو يستبدل الترموستات إذا كان تالف بعد أن يختبر بتحريك درجاته والتأكد من فصله لدائرة المحرك أم لا. سابعا وجود صوت مرتفع بالثلاجة. مسامير ربط الضغط محلولة مرتخية تشد كما يجب، يعني ما طول ما ثلاجة بالمثبتات مالته راخية. ثانيا اهتزاز أنابيب التبريد أو احتكاكها مع بعضها أو مع أجزاء قريبة منها. تعالج هذه المواسير بعناية كي لا تتكسر ويتسرب مركب التبريد. هذه هي نظرة عامة للثلاجة. خلينا نقول تشريح. هذا الفريزر هاي صانع الثلج يعني منظم درجة الحرارة. وعاء تجميع قطرات الماء. ملفات أنابيب المكثف والضغط. هذا الكمبريسر يعني يكون. الثلاجة الكهربائية بدون كمبريسر مركب التبريد فيها عبارة عن غاز الأمونيا يدور كما في الثلاجة السابقة ذات الكمبريسر في دائرة أنابيب مغلقة، حيث يتم تحليل غاز الأمونيا في وعاء خاص ضمن الدائرة المغلقة، ثم في وعاء آخر يتم تسخينه بواسطة مقاومة حرارية كهربائية هيتر ليطرد مرة أخرى غاز الأمونيا ساخنا يذهب إلى المكثف لتبريده وتكثيفه، ويذهب إلى الفريزر على شكل سائل يدخل إلى المبخر الموجود في الفريزر يتبخر ويكتسب الحرارة الموجودة داخله ويجعله باردا يجمد أثناء امتصاص بخار الأمونيا. يحصل انخفاض في الضغط، من خلال ذلك يحصل سحبه ثانية عملية الشفط إلى وعاء المبخر الفريزر، ثم يرفع مرة أخرى إلى وعاء الامتصاص، وهكذا تدور الدائرة المغلقة. في الوقت نفسه يعود الماء من وعاء الغلي أو التكثيف ثانية إلى وعاء التحليل ليمتزج مع غاز الأمونيا ثانية. هاي ثلاجة بدون كمبريسر تعمل على كل من الشبكة الوطنية أو السيارة. الواجهة الخلفية للثلاجة تعمل على غاز الأمونيا بدون كمبريسر. هاي نلاحظ عدم وجود الكمبريسر. الشكل الآتي يبين الدائرة المغلقة لمركب التبريد الأمونيا وأسلوب سحب الحرارة من داخل الثلاجة والحصول على التبريد أو التجميد المطلوب لحفظ المواد الغذائية، وذلك بدون استعمال محرك كهربائي أو ضاغط كمبريسر، وإنما يستعمل هيتر للتعويض عنه كما هو موضح على الصفحة التالية. دائرة التبريد المغلقة للثلاجة التي تعمل بغاز الأمونيا بدون كمبريسر. هذا وعاء الغلي أو التفكيك غسل الأمونيا. طبعا نشوف هنا عندنا المبخر مال الفريزر، هاي غرفة تبريد الفريزر. هنا عندنا الألوان. الأسود هي دائرة الماء، الأحمر الخفيف هي دائرة الأمونيا، أو هذا الأحمر البولت هي دائرة الغاز المساعد. مادة عازلة للحرارة. نلاحظ هذا السهم الأسود يدل على خط الماء، هذا السهم الخفيف يدل على خط الأمونيا، وهذا الخط
السهم المكثف يدل على دائرة الغاز المساعد. فنلاحظ هذا هنا الماء راح يكون موجود، راح يكون هذا الوعاء عندنا، هذا المبخر، عندنا يكون اكو هيتر في وعاء الغلي او تفكيك غاز الامونيا عن الماء بالغلي، هذا وعاء الغلي يسموه. هذا عزل الامونيا عن الماء بالغلي، هنا راح ينعزل الامونيا عن الماء بالغلي، فراح يكون عندنا هنا هذا المكثف مالتنا، المكثف يحولوه ثانية الى غاز ويرجعوه الى المبخر غرفة التبريد، ومن المبخر راح يطلع عندنا الماء، هذا الماء راح يجيها الى المبخر وراح يجيها الغاز المساعد، غاز مساعد مع الماء راح يصل الى المبخر، وبعدين يطلع منه غاز والامونيا، يطلع غاز مساعد وامونيا، يرجع مرة اخرى يخلط مع الماء ويطلع الى الوعاء التفكيك، وهكذا. الثلاجة اللي تعمل على النفط او الغاز بدون كهرباء، هاي الثلاجة تعمل على النفط او الغاز بدون كهرباء. هناك مناطق في أنحاء متعددة من البلدان العالمية يتوفر فيها الكهرباء، لذلك تستعمل ثلاجات بتصميم وعمل الثلاجة السابقة نفسها التي تعمل بدون كومبريسر وبغاز الأمونيا، حيث يعوض عن تسخين الكهربائية الهيتر بلهيب نار من مصدر غاز أو نفط أو أي مادة احتراق أخرى لتؤدي الغرض نفسه وتبريد وتجميد بالكفاءة نفسها للثلاجة الكهربائية. عملية إيقاد نار الثلاجة التي تعمل بدون كهرباء، النار الموقدة التي تعوض عن الهيتر الكهربائي الثلاجة تعمل بنفط الغاز. شوف هاي النار الموجودة. التمرين العملي: مطلوب فتح ضاغط الكمبريسور للثلاجة الكهربائية، التأكد من صلاحيات عمل كل من قاطع الحماية الأوفرلود والريلي مع فحص أطراف ملفات الضغط البدء والحركة، حيث يفترض أن تكون مقاومة ملفات البدء أكبر من مقاومة ملفات الحركة، والتأكد من عدم وجود ليك بينها وبين الجسم، والتأكد من صلاحية عمل الثرموستات باستخدام الأفوميتر، ثم إعادة تركيب جميع الأجزاء كما كانت، وتوصيل الثلاجة بالمصدر الكهربائي وتشغيلها، والتأكد من سلامة عملها وتبريدها وتجميدها. إلى هنا وصلنا إلى أسئلة نهاية الفصل، تحلوها، هاي عليكم. إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية منهج التدريب العملي للمرحلة الثانية، وشكرا جزيلا للجميع.